السلام عليكم ورحمة الله. صباح الفل، صباح الجمال، صباح كل حاجة حلوة على مشتركين قناة قتادة، مش مشتركين قناة قتادة. في يوم جديد وحلقة جديدة وعن مش الحمام اهو، لسه فاتحين للحمام، ابتدوا اللي هم بيلموا بعضهم على سكة السلامة اهو، سكة المشيان. ربنا يكرم كده وان شاء الله في تليفون كده نجيبه نصور بيه، يكون الجودة بتاعته عالية كده ان شاء الله، عشان نقدر اللي احنا نمتعكم معانا. ادي الحمامتين اهم في الكادر اهم، كل يوم متاخدش وقت، خلاص حفظت الدنيا فيها ايه. معلش بقى عشان الإطالة، عشان الناس بتزهق الفيديو الطويل اهو، فانا علق لهم الشوارع بتاعتهم ايه، وده هما سكة السلامة. فاحنا النهاردة ان شاء الله نتمتع كده، وهنعمل برضو الخطة بتاعتنا التانية اللي احنا هنجهز الشوية دولة، ونبدأ اللي احنا نبعتهم بعد ما ياخدوا هناك، ونعرف اللي هما صمين هناك، فهم جارين عليهم وهم هناك، فكده كده هنحضر بقى الشوية بتوعنا كده اهو، هم كده هم جريوا لسه ما خدوش، هم بيجوا ورا بعضهم هناك، هنشوف الدنيا ايه. ادي الحمام اهو يا جدعان، جاب شوية من جوه وجم لبسوا اهم، دخل جوه وجاب شوية زي ما احنا قلنا، هنحركهم واحدة واحدة كده اهو. فجابوا شوية وهم جايين، لقوا شوية في وشهم راحوا واخدين معاهم. حمام في العالي اهو، زي ما احنا قلنا هنبتدي بقى اللي احنا نطبقهم على هنا، شدوا ويجروا، ونديهم التانيين بتوعهم يطلعوا لهم في قلب العالي، وبنشاور لهم كلهم في قلب بعضهم. نفتح لدولك كده اهو مع بعضنا كده، وادي دولت معلق لهم الشوارع بتاعتهم، خدوا المشوار بتاعهم، خدوا شوية وجم، فيبتدوا بقى اللي هم ايه، هيطلعوك او يمشوك غلط، لا اديهم الشوية بقى التانيين دولت، كده كده برضو ايه هيعتمدوا معاهم السكة. بص الحمام بيجر على هناك اهو، اللي جايبينهم من جوه اهو، مسكوا العالي اهو، اهو نوضحهم بس شوية، اهو ودي التانية بتاعتنا ايه، ودي دولت اللي كانوا ايه الاولانية بتاعتنا، قدرت ياخدوا في قلب دول. ادي شوية اهم تانية، وادي الاولانية بتاعتها،
كده الأولى بالتانية واخدين مع بعض. شغلهم بقى ونخليهم يمشوا كلهم حتة واحدة. ماشي يا رجالة؟ هما بالصلاة على النبي ماشيين اهو. بسم الله الله أكبر عليكم. وحوش هيتطبقوا على بعض وبعد كده ان شاء الله يتزقوا كلهم حتة واحدة اهو. كده راحوا خدوا هناك اهو، كله بيصفر هناك اهو. كده انت حملك حلو هناك اهو. هما كانوا جايبين شوية من جوه كده اهو، والمجال اللي هنا اهو منصوب هناك. ما خدوش الناحية دي، كان لسه الناس باين ما فتحتش، راحوا معتمدين راحوا واخدين جوه. خدوا شوية وجم طبقوا هنا اهو، في غيتين بيفتحوا برضو، وادينا لهم التانية مشوا برضو بالشكل ده زي ما انتوا شايفين اهو. اهو. قام برضو ماسك العالي. ممكن يتمرجحوا بقى بيهم ويجوا الناحية دي اهو، وده اللي احنا عاملينه اهو. بصوا نقط النهارده، الجو جميل قوي، عم متشفى في العالي اهو. كده احنا الاولى بالتانية بتاعتنا اهو، كله لابس هناك اهو. في شوية كنت قاطع بيهم من جوه، فالله المستعان، ونشوف الدنيا فيها ايه عشان برضو ما نطولش عليكم. كده هنجيب لكم لحظة بلحظة كده. ده الحام بتاعنا اهو بيجر اهو اهو. احنا اللي في العالي ده ومعانا شويه كتار رجعوا تاني. اهو بصوا القطعيه بتاعتنا، بصوا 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 القطعيه بتاعتنا عامله ازاي. يلا رجاله خلاص بقى كده، ما فيهاش مشيان تاني بقى، ما فيهاش مشيان. مشيان ايه بقى تاني؟ بسم الله الله اكبر عليكم. دي الحمامه بتحن ايه النهارده ان شاء الله، فيها اجوان. الله. خلاص بقى، انت اللي شايل وانت اللي جايب الشوايه من جوه وجاي بيهم، يبقى هيجوا يفتشوك؟ لا اهو، تقل بقى الكتف بتاعك كده. صلى على النبي. شوف شوية طب متأخر لك حاجة بعد القطعية دي؟ ما فيش حاجة اسمها متأخر لك حاجة.
هديلهم برضو الدنيا عشان الحمامة اللي هتطلع دلوقتي هتطلع تشتغل. تمام رجالة، الحمامة الصغيرة كلها هنا اهو، الحمامة الكبيرة كلها هنا اهو، كل الحمامة اهو. في اتنين عايزين يمشوا، فاحنا هنهدي الدنيا بقى عشان الحمام ده يطلع يشتغل، لان ما عندناش بقول لك فرد حمام محروق كلفته والقصه دي، الحمام كله هيطلع يشتغل. ماشي يا رجاله، ادي الحمام متشفع في العاده اهو، يوم واحد بس خرج من النوم ومشي اهو. تمام يا رجاله اهو، الحمام اهو عشان ما بيبانش في الكاد اهو. بس فيهم اتنين اهم بيخبطوا وعايزين يمشوا اهم، ابيض وبلوى. فاحنا برضه عشان الحمام في العالي لازم ان احنا نهدله الدنيا خالص كده عشان خاطر بقى يحب، عشان يحنوا في الوطي اهو، واللي يمشي يمشي كده واحد واحد اهو بالسلامة. راجل جدع، يلا مع السلامة بقى، خلاص ما ترجعش تاخد حد معاك، يلا مع ألف سلامة اهو. مشي لوحده، هو بيخبط عايز ياخد أي حاجة معاه اهو. بص فرد الحمام اهو، رجع لك تاني. انت ممكن تكون راجع لضربك انت النهارده على التخبيط اللي انت مخبطه ده، ممكن تتضرب النهارده اهو. في كام واحده برضو ايه، برضو الايام دي عز ضرب الحمام، يعني ممكن الفتوه ده يكون شداد وكل حاجه بس يسرح معايا بقى هنا اهو، هو مش عايز يمشي لوحده، عايز ياخد حاجه ايه على كتفه، ممكن يسرح معايا كده يلاقي نفسه هوب على الظهر. ادي الحمامتين اهم. وعم بره كشك فيهم اتنين بيض، فيهم الحمر ده مش عارف فيهم اسود كشك ولا ايه غير بتاعنا. طبعا لسه بقى لما الحمامه بتحن تحت كده تبدا اللي انت ايه تكشفه اهو. يوم عن يوم بيزيدهم خبره وبيفهموا وبيبداوا يفهموا هم انت عايز منهم ايه. ان شاء الله واحده بواحده كده بعد كده نزقهم كلهم حته واحده، بس هم عشان الحمامه الصغيره الاول تاخد مشوارها وتحفظ سكتها الاول مع نفسها وتسلك نفسها عشان خاطر ما يبقاش ليه ايه فرد حمام كبير هو اللي ايه اللي ساندهم. الله، فوم سكرته بيلق. طيب حلو قوي اهو، فوم سكرته اهو بيلق، بس الحمر هيشيله. فنشوف بقى ونهدي الدنيا كده عشان خاطر كده ايه ممكن ياخده على كتفه فلس ويمشي اهو. من الاتنين ايه واخدين بعضهم في الديل اهو. شوف الدنيا يا رجاله، ان شاء الله نسمع سمع خير النهارده. كرته مش السكرته اهو، مش مستحمله، بص مش مستحملهم خالص اهو، والله ما مستحملهم. وادي الحمر اهو، الحمر ده هو اللي هيشيله على كتفه ويمشيه اهو. والله ما يفهم، ما يفهم شيء اهو. طلع لي في الاول الفتوة. المشكلة الحمامة برضه لسه هتشتغل، لسه بدري عليه. الله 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 الله، تعالوا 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 كده، تعالوا. ماشي، ادي اتنين ماشيين اهم اهو، حمر وابيض. سابوا لنا السكرتة هنا اهو، اللي مش عارف ممكن يكون بقى السكرتة هو اللي مشي ايه وراهم. هنشوفهم دلوقتي، لا شكلهم السكرتة هنا معانا.
نحاول نعدلهم الدنيا كده عشان ايه يحط معانا. ادي السكرتة بدلهم اهو اهو اهو. بص لوحده حام جاي من جوه وده تايه هحاوله على جوه اهو. بص بيعمل ازاي. بص اهو ماشي غلط اساسا اهو. بص تاه قسما بالله تاه اهو. بص السكر تعمل ازاي اهو. طب لا تمشي بقى، لا تنزل في الوطي كده عشان نشوف اللي بعدك. اهو رجع تاني. لو حن ياكلها، لو فرد الحام ده حن ياكلها. فرد الحام تايه يعني مش عارف جاي منين اهو. والله لو لقى حمامتين بيهوا على الضهر يطلع يركب اهو. ماشي على جوه، ماشي غلط اساسا. فرد الحام كده ماشي غلط. بالسلامة، ماشي غلط. شوف احنا بقى معانا ايه. حام ابتدى يحط معانا اهو، فيهم اتنين. هنشوف الدنيا فيها ايه يا جد. بص يا رجالة، هما كان فيهم اتنين، فيهم عم بره كشك والتاني اهو. كان فيهم ابيض وفيهم عنبرة كشك. ده حط، والعنبرة كشك كان ضاير مع كام واحدة كده اهو. عنبرة كشك بكشكاية وبدبوس وفي شراب. نشوف الدنيا كده، والله المستعان. هدي الدنيا، ادي الضحية اهو. الجثة ايه اول واحدة، نشوف الدنيا فيها ايه. اركن هنا وهنشوف بقى العنبرة كشك وسط الحمام اهو. كويس اللي هو ده كان داير مع كام واحده. ماشي يا رجاله، العنبر كشك ابتدى اللي هو يفوق اهو، يطلع بقى قدام الحمام اهو. فبنحاول اللي احنا بنهدي برضه الحمام ايه، ملفوف طاره جنبيه، فعشان كده هم ايه اهو. وادي ماسك الديل العنبر كشك، شوف الدنيا والله المستعان. وكده زي الفل يعني، لو جت في واحد النهارده عادي زي الفل اهو. بص في الديل اهو. اهو عايز اللي هو يمشي. ماشي يا رجاله. بص يا رجاله، فرد الحمام موجود اهو، ماسك الطرف ومش عايز يحط. فانا اللي اعمله ايه عشان برضو نلحق ايه اكل في الحمام اللي تحت ده اهو. علق لهم الشواره واسيبهم وانزل. هو كده كده فرد الحمام فايق اهو. اهو اللي في الاخر ده عايز يمشي، فبرضو خليهم بقى شغالين كده اهو، هو ورزقه. ننزل اكلف واطلع اشوف فيه ايه، موجود موجود مش موجود يبقى خد بعضه ومشي. تمام يا رجاله، فنشوف الدنيا كده وهنرجع لكم تاني. رجاله كلفنا الحمام تحت، نزلت السلكه والله كلفت الحمام، وطلعت لقيت فرد الحمام لسه ايه فيهم، والشواره بتاعتهم مدبوبه. هو خلاص ميعادهم بقى، ميعاد قفلهم دلوقتي، هنشوفه بقى يعمل ايه. لو الحمام حط
وما رضاش يحط، هندي كام واحده اللي هم الدشار اللي هم ايه كنا جايبينهم دولت عشان الناس اللي بتسال عليهم. ادي العنبر الكشف خد بعضه ومشي اهو. سكة السلام ما علينا، ده كده زي الفل والبضاعة تمام. الدحان ده كنت منزله اللي انا افرخه النتاية ما اشتغلتش، رحت مطلعه تاني فرد الحام الدشار ده تمام. في هنا الانجليزي الازرق مسيبه فيه. الانجليزي نو اهو طارق في وسط الحام ده، ده الانجليزي الازرق. طيب فاضل ايه؟ ادي الاستراليا ده من نوم اللص والكشك ده بيفوت، اللص والكشك ده بيفوت اللي كان بيمشي لما اتجرح تحت وخد النتاه بطل اللي هو يخرج من الحمام. ده الاستراليا ده برضه اللي كان بيمشي الشخشولة الاستراليا النقش ابو كشكاية. وادي الاستراليا تاني اهو، وادي الحمام اهو فيهم العنبرة كشك برضه فاتح له. ابتديت اللي انا اكشف للحمام ده اشرف اي حتة اهو العنبرة كشك اهو. وادي اهو بقيته بلمهم في قلب بعضهم كده. تفتحش الحمام دشار كله كتف واحد، ممكن ياخد بعضه كده ويبرم ويمشي. تمام يا رجالة، ده الفيديو بتاعنا النهاردة. وادي الجثة ايه اللي ماسكنها حلوف ما يتمسكش. فده الفيديو بتاعنا النهاردة، فانتظرونا ان شاء الله من جديد لجديد. كان معكم كوتو ادم ابو عمر، والسلام عليكم ورحمة الله.